معلومات غريبة ما كنتش تعرفها. الجزء الخامس: دولة نيجيريا فيها أكتر من 500 لغة نشطة بيتم التحدث بيها. غالبا نسبة ذكاء الإنسان اللي بيسهر بتكون أعلى نسبيا من الشخص اللي بينام بدري. البطريق العملاق المنقرض كان أطول من كريستيانو رونالدو. جلد النمر مخطط مش بس الفرو بتاعه، ومفيش نمرين خطوطهم متطابقة مع بعض. لما بيزرعوا كلية الإنسان مش بيشيلوا القديمة، بيحطوها جنبها. أسماك القرش موجودة على كوكب الأرض من قبل الأشجار. تم اختراع الولاعة قبل عيدان الكبريت.